اهلا بيكم يا شباب، فيديو جديد وحلقه جديده. فيديو النهارده وهيكون عباره عن تحدي. عندكم فكره قد ايه احنا بنعمل تحديات قويه قوي قوي قوي؟ قصدك ان انا خسرتك جامد قوي قوي قوي. عموما انتوا بنفسكم هتحكموا احنا اتفشخنا قد ايه في التحدي اللي فات. ايه ها حلوه؟ لا. خد ما تعملش ده المره اللي فاتت. ايه احساسك ايه؟ اعتقد مش عايز اقول له ايه الطعم اللي انت حاسه، احنا شفنا الرياكشن على وشه دلوقتي. ده حقيقي يا عم. في ناس كتير قوي بتسالني الايام اللي فاتت دي في كومنتات، لحد ما خلاص انا ما بقتش عارف ارد من كتر الكومنتات. ليه ما بتعملش تحدي انت وعلوة؟ اللي كان مأخرنا عليكم هو حاجه بسيطه قوي. احنا عندنا بعض من الظروف في حياتنا، زي ما انتم عارفين احنا بندرس هندسه، فعندنا واحتمال كبير قوي الدراسه ترجع وهي اوريدي شغاله بس شغالين عندنا. والحاجه الثانيه ودي الحاجه الاهم، ان احنا بنجهز لشكل تاني خالص. الباشا بيعمل فورمه تانية تماما، لا تقول له احمد عز ولا هتقول لي ارنولد ولا اي حاجه. نازلين بحاجه تقيله قوي قوي قوي، ولا مؤاخذه انا التمرين بتاعه. فعلي الايام اللي جايه هينزل بشكل تاني خالص. انتظروا الجديد مع علوة ارنولد المستقبل. تحدي النهارده اللي شاف منكم التحدي اللي فات وهو كان عباره ان انا ازاي اخمن انا وعلوة، اخمن سن البنت قد ايه. وزي ما انتم عارفين خبرتي في البنات، اللي شاف منكم التحدي هيعرف قد ايه انا عندي خبره واكسبيرينس فظيعه جدا. اما التحدي المره دي هو هيكون عباره، فيديو النهارده يا جماعه باختصار هيكون ريل اور فيك، يعني حقيقي ولا كذب. هنشوف مجموعه من الصور وهنحاول نخمن ان كانت الصور دي حقيقيه ولا متركبه، وفي كل مره نخسر او في كل مره حد فينا يخمن تخمين غلط في التحدي ده ياكل فعليا احمض حلاوه في العالم. فعليا الحلاوه دي يا جماعه كنا جربناها قبل كده في فيديو قديم، وفعليا اقل ما يقال عنها ان حموضتها مجنونه. ففي كل مره واحد فينا يغلط في التحدي ده هناكل من الحلاوه دي، وربنا يستر ويا رب ندور عليكم اكتر من كده. يا ريت لو عجبكم الفيديو نعمل لايك ونعمل سبسكرايب علشان دايما تبقى مقترحه قدام كده ونقول لكم يلا بينا نفجر الواقع. اوكي، اول حاجه بيقول لك دوس ستارت. الصوره ديت تتوقع انها ريل اور فيك، حقيقي ولا كده؟ ماشي، انت قلت حقيقي صح؟ حقيقي. انا قلت فيك. حاجه غلط، انا مش فاهم في ايه بقى. للي ما يعرفش يا جماعه ليه الانسان ده متعصب، الفكره ان هو عمل معايا تحدي، والتحدي فعليا اكل اكتر من 8 عقابات في التحدي عندي، واللي هم كان 8 حاجات من 10 اصلا كانوا في العقاب. فتخيلوا ان هو اكل 8، فالدنيا جايه عليه جامد قوي. كمان اول تحدي يخسر فيه هنا بعقاب، فالعمليه صعبه يعني. ايه بقى يا معلم اللي انت جايبه لي ده بقى؟ بص يا معلم، ده حلاوه حامضه، هتاكلها كده. حلاوه وحامضه؟ طب بتيجي ازاي يعني؟ دي احمض نوع حلاوه في العالم، فالريحه بتاعتها بتدوخك كده من كتر الحموضه بتاعتها. ناشفه قوي. ناشفه. اصبر بس لما اول ما تتكسر بوقك دلوقتي. فعلينا يا جماعه اعرفوا طعم الليمون اضربوه في 10، هو ده الطعم. عايزين تعرفوا طعمها عامل ازاي؟ بصوا على ردة فعله. حلو قوي. حلوه. يمكن عشان العلبه دي هي حامضه، انت فاهمني؟ حامضه، فيها حموضه جامده قوي، تحس ان هو ليمون معفن. ماشي. الصوره اللي بعدها يا جماعه لبشوي هنا زي ما انتم شايفين. ايه لبشوي؟ انت بتشاور عليا؟ تقصد ايه اللي انت بتقوله؟ هنحاول نكتشف ان كان بشوي حقيقي ولا فين. احسن حاجه فينا هو عارف نفسه. لا ما انا ما اقدرش اشاور عليك وانت في صوره يعني. ما انت ورايا. لا. انا بقول انها فيك، مش عارف هو انا فيك إيه؟ لا بقول ريل، ماليش دعوه. انت قلت فيك وانا قلت ريل. انت اللي غلط. ما انا عارف. فاهمني؟ لا ايه دي، انا احب طول العمر احب الازرق، وهنا كل وحش مفيش حاجه حلوه خالص كده. طب ده هناك كانت اسهل. عارفين اللي كنا بنستخدمها في التحدي الاول، اما يطلع لك طعم حلو او وحش، انما هنا كله حامض. والله شوف، عشان انا نيتي والله يا جماعه التحديات اللي عملناها النهارده كلها انا ماشي فيها سلكاوي كده. انا مش عارف ايه بجد، بجد في حاجه غلط. كله هنا والله. لا ده الحاجه جت عليا جامد قوي بصراحه. السلكان كله والله. مش عارف لها. خلي بالك هي ناشفه بس اصعب واحده، خلي بالك. ممكن تف. لا الثانيه كان مسموح لك تف. الصوره اللي بعدها ريل اور فيك. انا بقول ان الصوره دي فيك. انا قلت فيك. ماشي اوكي، انا بقول انها حقيقيه. قول فيك. لا بقى مش هينفع كده بقى. يا نهار ازرق، هو انا عمال ياخد على قفايا. انت النهارده مش طبيعي. انت فيك لا والله في حاجه غلط. انا قلت لعم حسين يجي معايا، بس هو قال لي انا اروح الجيم النهارده، كان جاي شال عني شويه. ولا انتوا ايه رايكم؟ اقول لك لا خد لون تاني. هي فرقت قوي. البس دي. اتفضل. مفيش بيني عمار خالص وبين اللون الاصفر. طول عمري بكره اللون الاصفر.
بس هي حاجه. كل يا باشا، كل يا حاجة باشا، كل. خلي بالك الاصفر من اصعب الانواع. على فكره بجد انا بطني هتفرقع. ده ورا بعض كده. انت يا ابني في حاجه، والله في حاجه مش طبيعيه. انا بقيتش اصدق، ما بقيتش اصدق بنفسي. شايف ان الصوره دي حقيقيه ولا فيك؟ مش عارف. بص، اكتر حاجه ممكن تتوقعها هي عكسها. فيك. يعني انت متوقع انها حقيقيه فشايف انها فيك، صح؟ انا بقى متوقع انها ريل. انا اختار الريل. انت هتختار ايه؟ انا قلت لك والله انا على فكره كنت حاسس انها كده، لان اول ما حاجه كده تبان. مالك يا صديقي؟ مالك؟ اول ما حاجه كده يعني تبان عليها انها فوتوشوب جدا، اعرف ان دي حقيقيه على طول. اتفضل. طيب المره دي جبت لك البامبا. انا عندي ليك انتوا سؤال. اللي شاف الفيديو بتاعه وشاف الفيديو بتاعي، بذمتكم انتوا مقتنعين ان الدنيا ماشيه معايا كويس؟ هو انا تقريبا عملت الفيديو بتاع اكتر ناس محظوظه في العالم واتنفست بعدها. واتنفست بعدها خالص. لا مش محظوظ خالص، ده فهمته غلط خالص. حتى شكلها معفن يعني. بص شكلها مقرف. 1 2 3 كل. نفس اللون اللي انا لابسه. انت هتقعد تشرح كل. يا ساتر يا رب. مش عارف الناس اللي بتقعد 5 6 تحديات دي بتخسر على طول كده عايشين ازاي بصراحه. يعني انا بصراحه ما اعرفش الاحساس ده، ما جربتوش قبل كده. اوكي انا برضو هديك الاسبقيه هنا واختار انت، لان انا عارف ان انا برضو هطلع صح في النهايه. انا مختار الاثنين. تختار ريل ولا فيك؟ فيك. اوكي انا اعتقد ان دي ريل، يعني اعتقد انها واضحه قوي يعني. انا اختار ايه؟ اختار انت هتختار فيك، خلاص انت قلت فيك. يا والله انت صعبت عليا. كل بقى انت بقى حبيبي. والله انت صعبت عليا. انا بص. انا حاسس ان انت كنت تقول لي حتى لو انت خسرت هاكل مكانك يا اخي. صعبان عليا والله. يعني تقريبا مجموع الفيديوهين اللي عملناهم مع بعض يا جماعه بما يقرب من 15 عقاب لغايه دلوقتي، فالحلاوه المعفنه والحلاوه الحامضه مع بعض، اللي هو يعني حاجه صعبه. السلكان كله. يلا. حتى لو وحشه مره. لو هي انت اكلت 4 ورا بعض ازاي؟ مش عارف، انا مبقتش مستحمل فعلا. انا حاسس ان هرجع. هو يا المهم بسحب رايي خلاص. كمل انت العقبات. شوف انت يا معلم. الصوره دي اعتقد انها، انا شايف انها فيك. انا رسمي فيك. انا شايف انها ريل. اوكي اعتقد انها ريل. مش يعني عارف ليه عندي احساس بالشفا. والله دايما عندي نظريه ان كل حاجه تبان فوتوشوب قوي اعرف انها حقيقيه، ولكن خذلتني النظريه دي المره. بالشفا. اوكي واحده تانية. ولون اخضر كمان، لا بالشفا قوي يعني. صعبه انا عارف. مش قادر يكملها. ما شافش حاجه. بصراحه اصعب واحده هي الصفرة. انا اكلت 4 اصفر كلهم جم معايا اصفر، يعني عشان تعرفوا بس قد ايه احنا بنستحمل في حياتنا. يلا يا كبير. أوكي. ريل. انا بقول ريل. انا ممكن اختار ريل زيك. لا ما ينفعش، ما انا اخترت الاول. يلا بينا نشوف. انا اخترت ريل. احنا الاثنين صح. احنا الاثنين صح. مش حاجه اسمها كده. لا انا اللي اخترت الاول. ماشي، انت اخترت ريل، انت تاخدش. لا انا اخترت ريل، انت ما اخترتش، فانت اخترت، فيبقى اختيارك على طول فيك. يعني مين اللي ياخد البتاع؟ يعني انا عشان انا قلت انا الاختيار الاول، فانت لازم تاكل دي. البس دي. انت وحش. مش لازم تاكلها كامله يعني. ايه الطعم صراحه من كتر الحموضه ما بقتش تحس ببقك، صح؟ فقدت حاسه الاستطعام اصلا. اللي هو حلاوه معفنه على حلاوه حامضه. على برابير، على اكل كلاب، على شوكولاتات. فقدت الاحساس بالطعم، ما بقتش عارف احس ده حلو اللي ولا شاف وحش. التحدي الجزء الاول هيفهم هو بيتكلم على ايه. لا بجد انا فقدت الاحساس خالص. بص هنقول 1 2 3 وهتختار دلوقتي. 1 ماشي. 2 3. ريل. فيك. ماشي. انا بقول فيك. البس. لا ما هي الدنيا مش طول عمرها ماشيه حلوه. ساعه حلوه و10 وحشه. البس. واحده زرقاء. 1 2. انا احب الازرق، بس طول عمري احب الازرق. مشكله الازرق ان هو مسكر، بس طبقه ناشفه مسكر. يا ساتر يا رب، مش عارف استحمل. فرافير دي ناس فرافير ما آه. شافتش اللي احنا شفناه. كده يا شباب يكون خلصنا التحدي، وهو كان اسوأ تحدي عملته في حياتي. يا ريت لو عجبكم الفيديو يا ريت نعمل لايك وسبسكرايب. كتروا من لايكاتكم، كتروا من شيراتكم، عشان التحدي ده بجد احنا تعبانين ومش عارف اتكلم اصلا. وكده اقول لكم اشوفكم في الحلقه الجايه. سلام. عموما التحدي النهارده هيكون عباره ايه هو التحدي؟ بس انا مش عارف بقى. انا اللي فرحم شويه لان انا جت عليا شويه حاجات في التحدي اللي فات، يعني معيس كلاب ترجيع. الواحد تعب. عايز اقول لكم على حاجه، احنا مصورين في نفس اليوم، فكده الموضوع هيبقى تقيل قوي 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 عليا. مش عارف معاك تحديات تاني، وخاصه لما يكون في عقبات من النوع ده عشان تبقى فاهم يعني واضحه قدامكم.